نتكلم على موضوع مهم برضو من موضوع respiratory diseases وهو القف and its remedies. أول نشوف بس شوية background أو overview about القف. القف بنعتبرها important physiologic protective mechanism through which the body take an action to get rid of substances that irritate your respiratory tract or your ear passage. يعني هو عبارة عن techniques أو protective mechanism من خلاله بيتم التخلص من المواد اللي بتسبب تهيج في الجهاز التنفسي. cough may be voluntary زي كده أو involuntary نتيجة underlying disease أو نتيجة infection أو نتيجة certain factors زي ما هنشوف كمان شوية. القب بنعتبرها زي ما أنا قلت من دول symptoms of an underlying disorder زي الأزمة والجاستروسوفاجيال reflux disease والهارت فيلير. component of cough reflex لازم يكون عندي receptors ونيرفس وماسلز تحكم هذا الايه الكاف ريفلكس عشان يحدث. عشان كده الباثويز اوف كاف ريفلكس بتشمل الكاف ريسبتور. لازم يكون في ريسبتور موجودة فين؟ موجودة في النوز والبارانيزال ساينس والفيرنكس والتراكية والبلورا والديافراجم والبريكارديوم والاستومك والاوداتريك كانال او الاكسترنال اوداتريك كانال والتمبانيك ممبرين او الاير درام. طيب لما يحصل ستيميوليشن لهذه الكف بأي irritant أو أي سكريشن أو غيره لهذه الكف ريسبتور، إيه اللي هيحصل؟ لازم يكون هناك افرنت نيرفز. يعني الافرنت نيرف دي ايه؟ افرنت نيرف بتشيل الستيميوليشن ده أو الستيمولس ده أو الريسبونس بتاع الكف ريسبتور وتطلع بيه للكف سنتر في المظلة، وده بيتم من خلال حاجة بنسميها الافرنت نيرف اللي بتمرر الستيمولس من خلالها، وخاصة النيرفس رقم 5 و9 و10 كرانيال نيرفس عند الفرينيك نيرفس، وبعدين تاخد هذا الستيمولس وتطلع بيه للكف سنتر في المظلة. وبعدين باسويد انا كده عندي كاف ريسبتور وعندي افرنت نيرف، فاضل كاف سنتر في المظلة اللي هو بيحس للاستيميوليشن اللي حصل للكاف ريسبتور واتنقل لهذا الكاف سنتر اللي موجود في المظلة من خلال الافرنت نيرف. بعد ما حس هذا الاستيميوليشن يقوم جاي باعت مسج او ريفلكس من خلال حاجه اسمها الافرنت نيرف، ودول عباره عن الكرانيال نيرفس والفرينيك نيرفس والسباينال موتور نيرف، ودول بيخرجوا من الكاف سنتر في المظله ويروحوا لحته اسمها الافكتور ماسلز اوكي، اللي هي الجزء الخامس من هذا الباسوي افكتور ماسلز. الافكتور ماسل ده بتعمل اكتيفيشن للريسبيراتور ماسل، فده يعمل قف، واثناء هذا القف يحصل ريبالشن للفورين سبستانس او البارتيكيوليت ماتر. طيب اهو component of cough reflex او reflex arc conditioned reflex arc. عندي ريسبتور هي الكاف ريسبتور. ريسبتور ديت ممكن تكون ميكانيكال او كيميكال ريسبتور موجوده في الريسبيراتوري تراكت والبريكارديوم والاسوفجاس والديافراجم والاستومك. يحصل لها ستيميوليشن، تنقل هذا الاستيمولس من خلال الافرنت نيرفس. الافرنت نيرفس ينقل الاستيمولس الى الكاف سنتر في المظله. الكاف سنتر يبعت ريفلكس لهذا للرد على هذا الاستيمولس من خلال حاجه بنسميها الافرنت نيرف. الافرنت نيرف ياخد هذا الريسبونس اللي جاي من الكاف سنتر ويروح بيه للاكسبيراتوري ماسل، يحصل كف. كف هيحصل ازاي؟ ستيميوليشن اوف ريسبتور افرنت نيرف كاف سنتر في المظله افرنت اكسبيراتوري ماسل. هيتم ازاي؟ يتم من خلال deep inspiration closing of glottis، وبعدين زيادة في الانترابلورال بريشر، يحصل sudden opening في الجلوتس وينطلق الهواء بسرعة كبيرة من خلال الماوس، ومن خلاله يتم خروج البارتيكوليت ماتر او اي irritant من خلال الماوس. بيتم ازاي؟ من خلال الريسبتور وافرنت نيرف وكاف سنتر وافرنت نيرف وريسبيراتوري ماسل او افكتور ماسل اللي بيعمل كف.
مهم ان احنا نبقى فاهمين الميكانيزم وفاهمين الريفلكس ارك اللي بيحصل اثناء الكف. classification of cough ده classification بيعتمد how long the cough has been present، تقعد قد ايه. عشان كده بنقسمها acute cough دي تقعد اقل من 3 اسابيع، هناك السب اكيوت كف دي بتقعد من 3 الى 8 اسابيع، وهناك الكورون كف دي بتقعد اكتر من 8 اسابيع. يبقى classification of cough بيعتمد على how long the cough lasts. طيب زي ما قلنا في acute cough تستمر اقل من 3 اسابيع، سب acute cough بتقعد من 3 ل 8 ويكس، chronic cough ده اكتر من 8 ويكس. نتكلم دلوقتي عن الكوزز اوف كاس. هناك infectious causes، عشان كده بنسمي هذا النوع من الكف infectious cough، زي الفيروس او infection of upper respiratory tract infection زي common cold، sinus infection، otitis media، نيمونيا، الهوبنج كف. بس الهوبنج كف اللي بيسببها بكتيريا بنسميها بورداتيلا بيرتوزيس، بورداتيلا بيرتوز. وهناك نون انفكشوس كف او نون انفكشوس كوزز زي الاندرلاينج ديزيز اللي ممكن تسبب كف، زي الكرونيك برونكايتس ما احنا لسه قايلين، والاكيوت برونكايتس ما احنا لسه قايلين، الازمه، الهارت فيلير، البلمونري امبوليزم، الجاستروسوفاجيال ريفلكس ديزيز. وهناك انفيرومنتال كوزز ممكن تعمل كف زي السيجاريت سموكينج، وده كان واضح في حالات البرونكايتس، داست، كيميكالز، اللو هيوميديتي. وهناك دراجز ممكن تعمل كف دي بنسميها دراج انديوزد كف، زي الايز انهبيتور والاملوديبين، وكلنا عارفين الايز انهبيتور بتاعمل لكن بيكف نتيجة الاكيوميليشن اوف برادي كاينين. طيب diagnosis of cough بيعتمد على الساين والسيمتومز. sign and symptoms that point to infection او infectious cough، يعني في هناك علامات تقول ان هذه الكف في كف، وهذه الكف نتيجة infectious cause، يعني infectious cough. المريض يبقى عنده كف وعنده فيفر وعنده سور ثروت وعنده هيدك وعنده نايت سويت. وهناك sign and symptoms that point to non-infectious condition، يعني تقول لك ان في كف لكن الكف دي مش ناتجة نتيجة infection، يعني كف ومعاها هويزنج، وعرفنا يعني هويزنج ويستنج ساوند او صوت صفارة، او في كف اللي بيحصل لها worsening when you go to certain location او situation او certain activity، يعني الناس يجيلها كف لما تبقى موجودة في مكان فيه داستس او فيه سيجارة سموك او بتعمل اكسرسايز، او الكف اللي بيحصل لها inhalation بالميديكال بالالرجيك ميديكيشن او الانتي انفلاماتوري ميديكيشن، ودي اللي بتبقى ناتجة عن الازمة او ناتجة عن other underlying condition. يبقى العلامات بتختلف على حسب اذا كانت الكف ناتجة عن infectious cause ولا non infectious cause. لو انا بصيت بسهولة كده في كف هنا وفي كف هنا، لكن دايما الفيفر موجودة فين؟ لما الكف تكون associated with infection. السور ثروت موجود فين؟ عندما تكون الكف associated with infection. نايت سويت موجود فين؟ عندما تكون الكف associated with infection. اوكي؟ لكن كف وزويزنج، كف اللي بيحصل لها worsening في certain location او certain situation، والكف اللي بيحصل لها relief by inhaled medication او anti allergic medication او anti inflammatory medication، دي كف ناتجة عن non infectious cause، ما فيهاش فيفر، ما فيهاش سور ثروت، ما فيهاش نايت سويت. ما ننساش الكلام ده. component of cough reflex لازم يكون عندي receptors ونيرفس وماسلز تحكم هذا الايه الكاف ريفلكس عشان يحدث. عشان كده الباثويز اوف كاف ريفلكس بتشمل الكاف ريسبتور، لازم يكون في ريسبتور.
دراي كف فيرسس برودكتيف او ويت كف. دراي كف تبقى بريزيستنت مستمر، بادر سم، هندر سليب، مفيهاش ميوكس، بتتعالج بانتي تصف. برودكتيف كف لا، الكف بتبقى associated with production of sputum، بتتعالج بميوكوليتيك او اكسبكتورانت. الاول نشوف لما نيجي نشخص الكف، حتى لو احنا واقفين لو احنا في البيت او احنا في الصيدليه او احنا في المستشفى وحد بيكح، اسال المريض هل الكف دي فيه فيفر؟ لو قال لي يس، ده معناه ان انا عندي ريسبيراتوري تراكت انفكشن. لا قال لي ما فيهاش فيفر، ارجع اساله هل انت عندك ضيق نفس او انت ازمتك او بتتعالج من الازمه؟ هيقول لي يس، هقول له لا لازم تروح لدكتور شيست، دكتور امراض صدريه. قال لي ليه؟ لا انا ما عنديش ازمه وما عنديش فيفر. خلاص هساله بقى على نوع الكف، هل هي برودكتيف؟ يقول لي اه فيها بتطلع بلغم، يبقى هعالجه بميوكوليتيك او اكسبكتورانت. هيقول لي لا هي مش برودكتيف، فبالتالي هتبقى دراي كف، فهعالجه بالانتي ناسف. يبقى في الاول لازم اسال هل هناك فيفر، هل البيشنت ازماتيك ولا لا. اوكي. جاست كف، والله مفيش فيفر ومفيش ازمه، يبقى هي جاست كف. هسال بقى ان هي برودكتيف ولا نون برودكتيف عشان اعمل تريتمنت سيلكشن. برودكتيف كف تتعالج بميوكوليتيك. قلت الميوكوليتيك تحتوي على ثيول جروب، والجروب ده بيعمل سبستيتيوشن للدايسلفايد بوند اللي موجوده في الميوكاس ستراكشر، فبيعمل ديستراكشن للميوكاس وبيعمل ديكريز للفيسكوست بتاعته، فبيخلي فيه سهوله ان يحصل له ريبالشن او خروج. وقلت الكلاسيكال اكزامبل هو البروموكسين والامبروكسول اللي هو الاكتيف ميتابولايت بتاع البروموكسين، وهناك الاستايل سيستاين والكاربوكسي ميثايل سيستاين. دول انا اتكلمت عليهم ان ديتيلز وانا بقول برونكايتس، وهنا برضو عدتهم تاني. الاكسبكتورانت، وقلت الاكسبكتورانت اللي هي بتشتغل عن طريق زياده البوت اوف الفلويد من الميكوزال سيلز اللي موجوده في الجي اي تي والموجوده في الريسبيراتوري تراكت، فده بيزود الفوليوم بتاع الميوكس وبقلل الفيسكوستي، فبيسهل في عمليه الريبالشن اوف ميوكس او السبيوتم. تمام. وقلنا الموست كلاسيكال اكزامبل اللي كان عندنا كان هو الجوافنسين، وقلت ان هو بيعمل جي اي تي ابسيت، وقلت ان لازم تعمل ريكومنديشن للبيشنت ان هو يخففه بالميه قبل ما يعمل له ادمنستريشن. وقلنا 1 سبونفول من بروموهوكسين مخففه في نص كوبايه ميه عشان نقلل الجي اي تي ابسيت بتاعه. هناك تراديشنال اكسبكتورانت معروفه من زمان، الايبيكاكوانا، السكويل، الامونيوم سولت، والجوافنسين اللي احنا اتكلمنا عليه. وقلت ان الجوافنسين ده واحد من الابروفد بالاف دي اي ان هو يبقى او تو سي دراجز، لكن قلت ان هو بيعمل نوزيا وفوميتنج ولازم يتاخد مع جلاس اوف ووتر عشان نقلل الجاستريك اريتيشن. وما ننساش الايبيكاكوانا والسكويل والامونيوم سولت. ما باجي اعالج تريتمنت اوف دراي كاف هبعالجها بانتي تصف. انتي تصل ممكن تشتغل سنترالي او تشتغل بريفرالي. يعني ايه سنترالي؟ سنترالي يعني سبريس الكافنج سنتر اللي موجوده في المضله في السي ان اس. بريفرالي يعني هتعمل بلوكنج للكاف ريسبتور اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت. يبقى الانتي تصف may be centrally acting antitussive by suppressing الكاف سنتر اللي موجود في المضله، او بريفرالي acting antitussive which block او suppress the stimulation of cuff receptor في الريسبيراتوري تراكت. وهناك الديمالسنت ده other types of drugs that used to treat dry cough. نمسك الأول الأنتي تصف من ساعات بنسميها الكاف سبريسن. أول نوع فيها السنترالي أكتنج أنتي تصف، كودايين أند إتس سولت. كودايين والهيدروكودون. قلنا إن هذا العقار بيعمل سبريشن للكاف سنتر فموجود في المضلة، فبقلل السيجنال اللي طالعة من الكاف سنتر ورايحة للإفرونتم نيرفز، وبعد كده هتروح لايه؟ للافكتور ماسلز، فتعمل قف، وبالتالي يحصل سبريشر للقف لان انا قفلت القف ايه؟ سنتر اللي موجود في المضاد. الكودايين والهيدروكودون له بوتنشال اوف دراج ابيوز، له انالجيسيك اكتيفيتي، بيعمل ريسبيراتوري سبريشن كسايد افكت. اوكي. بجانب انه بيعمل كونستيبيشن كسايد افكت، وله افكت على السن اس، بيعمل دراوزنس وهيدك كسايد افكت. ما ينفعش الاطفال اقل من 6 سنوات.
اوكي، وده احنا قلناه سابقا. عشان كده الديكستروميثورفان كلنا نعرفه اللي هو موجود في الكوديفان والسيرينول والتوسيفان ان وكوديلار، سينثيتك نون ناركوتيك ايجنت، له نفس الافكت مساويا للكودايين والهيدروكودون كانتي تاسيف، ملوش انالجيسيك اكتيفيتي، ملوش اديكتيف بروبرتيز او بوتنشال اوف دراج ابيوز، ما بيعملش ريسبيراتوري سبريشن، كان بي يوزد سيفلي للاطفال الاقل من 6 سنوات، لكن برضه له سايد افكت على الجي اي تي، بيعمل كونستيبيشن وساعات بيعمل دراوزنس كسايد افكت على السي ان اس. الاذر كاف سبريسنت او الانتي تاسيف سنترال اكتنج انتي تاسيف، البيوتاميريت سيتريت اللي هو الدواء كان اسمه زمان السينكوت، الاوكسالادين اللي هو الباكسيلادين اللي هو موجود عندنا في مصر، والبيبا زيثيت اللي هو السلجون وده موجود عندنا في مصر. كل دول سنترال اكتنج انتي تاسيف. ما زلنا في السنترال اكتنج انتي تاسيف، الدايفين هيدرامين، ده سيديتنج انتي هيستامين او فيرست جنريشن انتي هيستامين، بيعمل سيديشن وله انتي تاسيف افكت، بيشتغل على الكاف سنتر في السي ان اس سيميلر تو الكودايين، يعني بيقفل الكاف سنتر اللي موجود في المضله زي الكودايين بالظبط والديكستروميثورفان. اوكي. الحاجه التانية ان ليه انتي كولينرجيك سايد افكت، فبيقلل السكريشن وده بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن، فبيشتغل باتنين ميكانيزم. الميكانيزم الاولاني ان هو بيشتغل على السي ان اس، بيعمل بلوكنج او سبريشن للكاف سنتر اللي موجوده في السي ان اس. الحاجه التانية ان هو ليه انتي كولينرجيك فبيقلل السكريشن وبالتالي بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن، فبيقلل الاريتيشن اوف كاف ريسبتور. اكزامبل عندنا دواء اسمه كوديلار، ده فيه ديكستروميثورفان وده عرفنا ان ده سنترال اكتنج انتي تاسيف، وفي فينايل افرين وده سمباسوميماتيك، وفي كلوروفنيرامين. الكلوروفنيرامين هنا محطوط كانتي تاسيف وكانتي هيستامين. تمام. نجوم بعد كده البريفرال اكتنج انتي تاسيف اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف، الكمفر والمنسول اللي هو عندنا في مصر اسمه الفيكس والفابيزول والتوسبين، ده راس استحلاب. دول ممكن نستخدمه في اشكال متعدده، تحطوا في بترولاتم زي الفيكس دي، وده بيندهن ويندعك بيه الصدر او الرقبه، وده بيعمل ريدكشن للكافينج. وطبعا بيشتغلوا بريفرالي على الكاف ريسبتور فبيعملوا سبريشن للكاف ريسبتور يعني. او ممكن يتحط في الهوت ستريم فابرايزر، يعني نحط نقط منه كده في ميه مغليه فيطلع فيبور، فهذا الفيبور بنستنشقه من بقنا، فده يعمل برضه سبريشن للكاف ريسبتور اللي موجوده في البرونكيال تري. ممكن نستخدمه از لوجن زي راس تحلاب زي ما قلنا التوسبين، وده برضه افكتيف انتيتيز. طب بتشتغل ازاي؟ كل الحاجات دي سواء كانت موجوده ببترولات او دهان الصدر او الرقبه، او كمستنشق بعد ما نضيفها على ميه مغليه وتطلع فيبور، او كاقراص استحلاب، بتعمل سensation اوف كولنس في الريسبيراتوري تراكت. ازاي؟ بتعمل ستيميوليشن لحاجه بنسميها كولد سنسوري ريسبتور. لما تعمل ستيميوليشن لهذه كولد سنسوري ريسبتور ده هيعمل سبريشن للكاف ريسبتور، فيعمل سبريشن للسنسيشن اوف كاف. يبقى هعيد تاني، كل هذه الايجنت بتعمل sensation of coldness في الريسبيراتوري تراكت. هاو؟ through stimulation of cold sensory receptor. طب لما تعمل stimulation للcold sensory receptor يحصل عندي sensation of coldness داخل الريسبيراتوري تراكت، فده يعمل suppression للكاف ريسبتور في الريسبيراتوري تراكت فيقل او يحصل suppression للكف. دراي كف فيرسس برودكتيف او ويت كف. دراي كف تبقى بريزيستنت مستمر، bothersome، هندر سليب، مفيهاش ميوكس، بتتعالج بانتي تصف. برودكتيف كف لا، كف بتبقى associated with production of sputum، بتتعالج بميوكوليتيك او اكسبكتورانت.
هناك اكسبكتورانت مع انتي تصف، ده للناس اللي بتبقى ملخبطه بتقول لك انت بتكح ازاي؟ كحه ناشفه، فيها بلغم، فانت ما انتش عارف. فشركات الادويه عملت بعض البرودكت اللي فيها جوافينسين، فيها اسف اكسبكتورانت مع انتي تصف. طب ازاي؟ ان انا طبعا هو بيديك حاجه اكسبكتورانت وبحط معاها انتي تصف، لكن بتركيز اقل، ان هو ما يعملش كومبليت سبريشن للكف، عشان برضو يقلل الفريكونسي بتاعت الكف، لكن يسمح ان يبقى في كف تعمل ريبالشن لهذا الديسبيوتر. امثله الجوافينسين والدايفينهيدرامين، الامونيوم كلورايد والديكستروميثورفان، الإيبيكاكوانا والكامفر، السكويل والمينسول. natural preparation for cough suppressant and expectorant زي الجوافة والجوافيلاكس، البنتاميكس، البرونكو، البالسم. هذه الناتشرال برودكت اللي بتستخدم في علاج الكف بتحتوي على ايه؟ مثلا بتبقى جوافة ليفز، اوراق الجوافة، او فينل او ثايم او هين او تيليا اللي هو التيليو، كامفر ومنسول. هذه الناتشرال بريبريشن اوف كف تنفع لمين؟ تنفع للسيدات الحوامل لان ملهاش اي تراتوجينيستي، تنفع للناس اللي عندهم ليفر وكيدني ديزيز، تنفع للاطفال لانها كلها عبارة عن ناتشرال برودكت. ما زلنا في السنترال اكتنج انتي تصف الدايفينهيدرامين، ده سيديتنج انتي هيستامين او فيرست جنريشن انتي هيستامين، بيعمل سيديشن وله انتي تصف افكت، بيشتغل على الكاف سنتر في السي ان اس سيميلر تو كودايين، يعني بيقفل الكاف سنتر اللي موجود في المضله زي الكودايين بالظبط والديكستروميثورفان. اوكي. الحاجه التانية ان ليه انتي كولينرجيك سايد افكت، فبيقلل السكريشن، وده بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن، فبيشتغل باتنين ميكانيزم. الميكانيزم الاولاني ان هو بيشتغل على السي ان اس، بيعمل بلوكنج او سبريشن للكاف سنتر اللي موجوده في السي ان اس. الحاجه التانية ان هو ليه انتي كولينرجيك، فبيقلل السكريشن، وبالتالي بيقلل الريسبيراتوري تراكت اريتيشن، فبيقلل الاريتيشن اوف كاف ريسبتور. اكزامبل، عندنا دواء اسمه كوديلار، ده فيه ديكستروميثورفان، وده عرفنا ان ده سنترال اكتنج انتي تصف، وفي فينايل افرين وده سمباسوميماتيك، وفي كلوروفنيرامين. الكلوروفنيرامين هنا محطوط. هوبنج كف اللي بنسميها بورداتيلا برتوزس، هوبنج كف اللي هي السعال الديكي، دي نوع من انواع الانفكشوس كف اللي بيسببها بكتيريا اسمها بورداتيلا برتوزس، وديت هذه البورداتيلا برتوزس بتعمل انفكشن للريسبيراتوري تراكت دايما وابدا في الانفانت اند تشيلدرن. وهذا النوع من الانفكشن وهذا النوع من الكف اللي هو الهوبنج كف او البورداتيلا هايلي كونتيجيوس، يعني سهل انه يتنقل من طفل الى اخر. ودايما الانفانتس younger than 6 months are the most susceptible لهذا النوع من الكف. ليه؟ لانه ما بيبقاش لسه خدوا الفاكسينيشن بتاعهم. برضو الاطفال ما بين سن 11 و 18 شهر برضو عندهم ريسك كبير ان يكاتش هذا الانفكشن بالبورداتيلا برتوزس ويحصل عندهم هيمونج كف، برضو نتيجة ان الاميونيتي بتاعتهم بتبقى قليلة والفاكسينيشن سكيدول لسه برضو مكملش. هناك subjective and objective data for diagnosing of whooping cough أو البورداتيلا برتوزس. subjective هي مقصود بيها symptoms، objective هي مقصود بيها signs. اوكي. أول حاجة ال children typically present with coughing spells، موجات متكررة من الكحة، وهذه الموجات المتكررة من الكحة كل يوم ممكن تقعد من أسبوع لأسبوعين. خلي بالنا during هذه القفز، بأثناء هذه القفز بيلز الانفانت لونه بيتحول للريد او البلبر ان كولر، وساعات بيبقى بلو كولر لو عنده سيانوسيس، يعني الطفل يكح واثناء الكحة تلاقي لونه ازرق او احمر. اوكي. بتوين القفز بيلز يعني المريض يكح، الطفل يكح وبعدين يرتاح شوية من الكحة، المريض بعد كده لونه بقى بيرجع طبيعي.
The infant usually feels well between cough spells. الأطفال اللي عندهم بورداتيلا بورتوزس بيبقى عندهم elevated respiratory rate، دايما بيبقى عندهم rapid shallow respiration على طول، elevated pulse rate، elevated lymphocyte percent and level، elevated leukocyte. ولما نعمل له ناخد منه مسحة من زوره سواب كلتشر بيطلع بوزيتيف للبورداتيلا بورتوزس. ولما بنعمل ديتكشن للانتي بودي اجينست بورداتيلا بورتوزس بتكنيك اسمه دايركت فلوريسنس انتي بودي بيطلع بوزيتيف، فده يقول ان انا عندي بورداتيلا بورتوزس بوزيتيف. اوكي طيب what is the treatment for whooping cough؟ erythromycin هو drug of choice for whooping cough. اوكي الدوز بتاعته 40 مللي جرام لكل كيلو جرام بر دي. الروت اوف ادمنستريشن اورال روت. فريكوانسي هذه الدوز should be divided every 6 hours يعني 4 مرات في اليوم. الديوريشن اوف antibiotic او erythromycin therapy should be maintained between 7 and 10 days. الماكسيمم doses for children should not exceed 2 جرام بر دي او 2 جرام بر دي. اتنشن لحاجه مهمه ان even though ان احنا بندي erythromycin في علاج البورداتيلا بورتوزس، اوكي، ان بعد ما بنعمل كومبليشن او بننهي الكورس بتاع الانتي بايوتيك او الاريثرومايسين ثيرابي، الطفل ممكن يكح 3 او 4 او 5 ايام after completion of erythromycin antibiotic course. فده يعني نورمال فينومينا. طيب كده خلصنا موضوع اخر من موضوع الريسبيراتوري وهو الكف، وعرفنا نعرف كويس يعني ايه انواع الكف، دراي كف والويت كف و كف ميديكيشن، انتي تاسف والاكسبكترانت والميوكونوتيك، ويعني ايه بورداتيلا بورتوزس، وايه السبجكتيف والاوبجكتيف داتا اللي بنعتمد عليها لتشخيص البورداتيلا بورتوزس، اوكي، ونعرف الدوزنج كويس، ونعرف الميكانيزم اوف اكشن بتاع كل حاجه كويس، ونسمع مره واتنين، ونقرا من نوتس مره واتنين، ودايما بقول لو في اي حاجه احنا دايما موجودين، ودايما تحت امر الطلبه بتوعنا على ما ربنا يعدي الظروف اللي احنا فيها. بالتوفيق ان شاء الله، واتمنى لكم كل خير باذن الله.